السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو اللي باش نحكيو فيه على طرق الخروج من تونس. في الفيديو هذا باش نتناولوا حاجتين اللي هما الإقامة والعمل، فما الحاجتين الثانيين اللي هي السياحة والدراسة فباش نتناولوهم إن شاء الله في فيديو ثاني. بالنسبة للعمل والإقامة، أول حاجة باش نحكي على نوع معين من الناس اللي تحكي من دعا الوطن والوطنية، والناس اللي تدعو في العباد انها ما تخرجش من تونس وكل شيء. اول حاجه الناس هذوما يعني ما تسمعهمش برشا. علاش؟ لانه كما يقولوا معناتها الوطن للاغنياء والوطنيه للاغبياء. علاش؟ لان الوطن اذا ما عندكش فلوس ما تقدرش تعيش فيه بصراحه، يعني لانه معناتها كونك ما عندكش فلوس وباش تتهان في البلاد هذيك ولا ما باش تلقى راحتك وما باش تنجم تعيش، فتمشي تتهان وتتمرمد وتكون روحك في بلاد اخرى احسن من انك تقعد تتمرمد في تونس ولا في البلاد اللي انت فيها. فلذلك معناتها اي واحد جاته الفرصه معناتها باش انه يخرج من تونس فننصحه معناتها انه يخرج ويجرب، حتى معناتها لو حتى لفتره قصيره معناتها ننصحه انه يسافر، معناتها اخرجوا وشوفوا الدنيا، شوفوا حتى نمشيو لحتى البلايص، نمشيو حتى للمغرب البلايص اللي يسمح لكم معناتها بها الباسبور نتاعنا. بالنسبه للموضوع هذا باش نبداو نحكيو على الباسبور التونسي. الباسبور التونسي يتيح للمواطن التونسي انه يسافر 64 دوله كاملين. من 64 دولة هذوما كاملين فما دول معناتها في افريقيا، دول في الخليج معناتها بريسك، دول في اسيا، دول في حتى فما دول في اوروبا والى اخره. فنبهت معناها لما نشوف معناتها انه مخ التونسي ويقف معناتها جوست حد فرنسا، ايطاليا، المانيا، هولندا ومش عارف شنو. في الوقت معناتها اللي اوروبا تويكا معناتها تمر بمرحلة خايبة برشا. معناتها مثلا فرنسا مثلا تعاني من عجز كبير في الاقتصاد في السنوات الأخيرة. فما حتى معناتها شكون قرارات سمعتها معناتها إنه لو يقعد 3 سنوات النمو بتاع فرنسا هكايا، فمعناتها وهي ديجا وحلة في الديون باش تزيدوا على في الديون. فما معناتها مبادرات حتى إنهم يخرجوها من الاتحاد الأوروبي. يعني أنا باش يعملوها نفس السيناريو اللي عملوه زاد لليونان كي حبوا يخرجوها كل شيء، لكن بعديك ما خرجوهاش. وشوف حال اليونان تويكا، يعني من كثر ما يسخف حاليا انك تمشي لليونان طريقه مثلا انت ب 5 يورو ولا ب 10 يورو تكري انت احسن اوتيل وبالجاكوزي وبسبا وكل شيء، وتدخلوا حتى شوفوا معناتها على السيت sur الانترنت تدراو العجائب. معناتها اغلى حاجه في اليونان هي البياد افيون، معناتها وحال اليونان مؤسف على الاخر. فنرجع الموضوع نديركم الباسبور التونسي يتيح لك انت كمواطن تونسي معناتها للاسف ولا بصحتك ولا كيما تحب انت، يتيح لك معناتها السفر ل 64 دوله. وال 64 دوله هذوما فما بوركينا فاسو، بوروندي، جيبوتي، اوغندا، سيشيل ومادات سيشيل، هايتي، الجزيرة، جزر العذراء البريطانية، كوريا الجنوبية، اليابان، ماليزيا، جزر المالديف، صربيا، الأرجنتين إلى آخره. الدول هذه بصفة عامة التونسي يمشي لها بلاش فيزا. ميم حتى اللي ديمونديو فيزا ما انت مش ما ديمونديش وانت في تونس، لا، لكن لما توصل للبلاد هذيك فهم يعطيوك ما انت اقامه بشهر ولا بشهرين ولا ب3 شهور. انت ما السيتياسيون اللي انت فيها وانت وعلى شنو جاي بالضبط، وانت والحاله اللي انت جيت فيها بالطبيعه، فيختلف من حاجه لحاجه. شنو نحكيو من على موضوع الارجنتين اللي هو موضوع مهم على الاخر. المواطن التونسي يقدر معناتها انه يهز باسبوره ويقصد للارجنتين ويسافر للارجنتين في اي وقت. فانا استغرب انا لما ما نلقاش برشا توانسه قاعد تعمل في الحل هذايا، فاهم؟ يعني في الارجنتين شنو يتطلب انت انك توصل للارجنتين، يبدا عندك شويه فلوس فتكري معناتها دار وتلوج على خدمه، وتبعد ما تعود تتقن اللغه الاسبانيه عشان تتكلم على عباد الاسبانيه معناتها قريبه خاطر من اللغه الارجنتينيه، عندهم يتكلموا اسبانيه اغلبهم يعني، لكن باسلوب مختلف شويه معناتها على الاسبانيه نتاع اسبانيا. فتتعلم الاسبانيه، تمشي للارجنتين، تكري دار وتلوج على خدمه، وتنكر معناتها انت اترونجي وعندك ان ديبلوم تونيزيان والكلام هذاك وكل شيء، فتلقى خدمه معناتها لانه مثلا في الارجنتين معناتها يحبوا الاجانب ويحبوا معناتها الامور هذه. فلما تلقى خدمه مثلا تخدم لمده 6 شهور ولا لمده عام من الاول، فبعد عامين يولي عندك الحق انك تطلب جنسيه معناتها نتاع الارجنتين. في الجنسيه هذه شنو يطلبوا منك؟ يطلبوا منك انك انت جوستيفيكاتيف دو دوميسيل، معناتها يقولوا لك انت معناتها قاعد ساكن، تعطيهم الباي ولا الكونترا نتاع الدار، تعطيهم عندها لي فيش دو بي كوم كوالي انت تخدم وقاعد تخلص في لي زامبو وكل شيء، فيعطيوك الجنسيه الارجنتينيه من غير حتى تيست، جوست معناتها تيست صغير اللي هو معناتها باش يكون تيست مش حتى نتاع لغه ولا لا، معناتها جوست يعطيوك تكست مكتوب بالاسبانيه يقول لك اذا قريته معناتها تعطيك الجنسيه. فمعناتها الموضوع الجنسيه الارجنتينيه سهله على الاخر. وحتى لما تعود معناتها انت عندك حامل الجنسيه الارجنتينيه، فلما حتى تولد ولادك
في تونس تروح تعيش في تونس ديفينيتيفمون، فولادك يبداو حاملين الجنسيه الارجنتينيه اوتوماتيكمون. معناتها مش مفروض عليك معناتها انك لازم تجيبهم في الارجنتين في هذه الجنسيه، لا لا، طوك انت عندك الباسبور الارجنتيني فاولادك واحفادك يخرجوا عن الجنسيه هذه. واللي هي حاجه طياره على الاخر. علاش؟ لان الباسبور الارجنتيني يتيح لك انك تدخل معناتها المعظم الدول الاوروبيه معناتها من غير فيزا، واللي اقوى من هذاك يتيح لك انك تخدم في الدول هذه معناتها من غير حتى فيزا. فهمت؟ معناتها عندك الحق انك تجيب باسبورك نتاع الارجنتين بعد بعامين وتمشي تدخل لفرنسا، فعندك الحق، فانت من حق انك تعامل كاي مواطن فرنسي. عندك الحق في الشوماج، عندك الحق في الرئاسة، عندك الحق في الابيل، عندك الحق في الاكاف، عندك الحق في كل شيء. حتى عندك الحق انك تطلب حتى الجنسية الفرنسية معناتها بعد مدة معينة. فهمت؟ طونكو انت ارجنتيني. فمعناتها لكن المسألة مش مثبت منها انا اسكو معناتها الارجنتين تسمح لك انك تاخذ جنسية ثانية ولا تلزم على الجنسية الاولى. وانا نعرف معناتها برشا ناس معناتها توانسة ما لهم الجنسية التونسية ولو معناتها طلبوا منهم يتخلوا عليها فيتخلوا عليها، وهذا موضوع معناتها انا شخصيا ما يهمنيش، يعني كل واحد هو حر يعني. وما رجعش زاد معناتها انه عيب كبير انه الانسان معناتها يتخلى على جنسيته، ولا انه طونك معناتها يراه في مصلحته غاديكا فهو حر معناتها في المسألة هذه. برشا ناس يكون باش يقول لي هي باش نقعد انا باش نضيع عامين من عمري في الارجنتين قاعد وكل شيء. هي بالطبيعة تضيع عامين من عمرك وانت قاعد في الارجنتين. علاش؟ لانك تو سامبلومون شوف روحك انت في العامين الاخرين شنو عملت، شنو قدمت، تلقى روحك لا قدمت لا دبرت خدمه وانت فيكس انك تقدر ولا ما نحكي على خدمه. فانا نحكي ما انت على خدمه بالحق. ايش معناها خدمه بالحق؟ ما انت خدمه لما تخدم خدمه على عام على عامين على 3 سنين وهي تقدر انك تحل دار، تقدر انك تعرس، تقدر من غير ما تاخذ من قروض ربويه ومن غير ما تدخل في الامور هذه. فما نتصورش انك عملت حاجه هذه في عامين. في العامين الاخرين ما انت من شنو الانجاز اللي عملته في العامين الاخرين؟ نحكي عن الناس مثل اللي تخرجوا، على الناس اللي ما قررتش وكل شيء. فما نتصورش ما انت انكم في العامين الاخرين قدمتوا حاجه ما انت بالحق ما انت تستاهل انك تاخذوا على خاطرها في تونس. فهمت؟ يعني فلذلك مثلا ننصحكم معناتها، فهمت، اللي معناتها عنده رغبة بحق معناتها باش يسافر وباش يخرج من تونس، فالأرجنتين وجهة طيارة على الآخر وفي عامين. فما بلاد كيف بلاد اسمها جورجيا، جاية شيرة روسيا وكل شيء. البلاد المواطن التونسي يمشي لها جو كخوا معناتها أول ما يدخل جورجيا يعطيو إقامة ب3 شهور. فهمت؟ البلاد هذه كانت معناتها أمورها مضاعفة قبل وكانت في حرب مع روسيا وكل شيء، لكن تلقى حالة تحسن على الآخر اقتصاديا يعني ومشى وتقدم بالكدا. فهمت؟ أصلا لازم الدولة تصنع وكل شيء. فزادها معناتها بالنسبة للجنسية متاع جورجيا فهي صعيبة شوية. فهمت؟ لكن مستوى العيش من في جورجيا أكيد ما باش يكون مستوى العيش نتاعها خير من مستوى العيش في تونس. لو في مستوى العيش في جورجيا مثلا لو صدقني ربي في 2014 فكان معناتها في 700 ولا 800 دولار. فهمت؟ اللي هو معناتها أكيد أحسن من تونس. ولما أنت تعيش بمستوى عيش معناتها مثلا لو مثلا أنت مثلا تاخذ في 400,000 ولا 500,000 في تونس ماكش مفضل منها حد شيء. فلما تمشي لبلاد مثلا كيما جورجيا دي وتعيش وماك ما تفضل حد شيء فاحسن من عيشتك في تونس. علاش؟ لانك مو عايش في بلاد محلاها، عايش متفرهد وهكا ولا هكا طول العمر انت في الاخر ولا باش تكون. فهمت؟ لانك حتى لو تحصل على الجنسيه نتاعهم فبالجنسيه نتاعك تحلك برشا افاق وتحلك برشا ديبان. فهمت؟ وعلى الاقل ما انت صدقا ما تحس روحك مواطن، تحس روحك عندك قيمه. لانه مثلا في تونس يعاملوا فينا على اساس ان احنا شنو، على اساس مثلا احنا مثلا ارقام مجرد ناس هيك عايشه وكاو. لكن لما تخرج الخارج لما تصير مثلا لفرنسا وتعود لاسبانيا ولا غيره، نحكي عن الناس اللي تصير معناتها جينيرالمون بوراقها ولا حاجه، فتشعر بالحق ما انت انك عندك قيمه، تشعر بالحق انك ما انت مواطن. فهمت؟ لما تمشي مثلا الادارات وشي الناس تفرح بيك وكل شيء صدقا يعني تحس بروحك ما انت وليت مواطن ووليت انسان ما انت حاسبينك، ما انت مش جسم ما انت رقم مطيش كما على بالهمش بيك. فهمت؟ موضوع ياخذ موضوع زاد فما اللهم رسول الله يعني ننصح من الناس دي انها تغير الوجهه نتاعها، لانه المستقبل اليوم ما عادش له في اوروبا، مش محصور في اوروبا بالضبط. المستقبل لا، المستقبل محلول. فعندك البلدان نتاع جنوب افريقيا، البلدان هذيك ما عندها ترى فيها انت عندهم فقر وكل شيء، لكن انت لما تمشي انت كايترونجي فانك ماكش باش تخلص بالعمله نتاعهم، وانت باش يخلصوك بعمله صعبه، باش يخلصوك بالدولار، وما حدك تخلص بالعمله نتاعهم. صدقني ما انت باش تعيش مليح. علاش؟ لانك تعيش از نيفو اللي بالحق ما يكون خير من النيفو نتاعك اللي انت كنت عايش به في تونس. يعني مثلا لو مثلا باش تاخذ ما هو قيمته 500 دينار تونسيه في بلاد كيما هذيك، فباش تعيش معناتها انت ما شاء الله معناتها عندك برشا فلوس تسمى بالنسبه للناس اللي دايرين بك في البلدان هذيك. وزيد المستقبل معناتها المستقبل تويك بالحق في البلدان نتاع جنوب افريقيا. علاش؟ لان البلدان قاعده تتطور بشويه، بلدان عندها
عندها البترول، عندها النفط، عندهم الذهب، عندهم مش عارف شنو. فالبلدان هذه فيما بلدان معناتها في جنوب افريقيا صدقا معناتها المستقبل الكل في عموما. كيف معناتها البلدان هذيك اللي جايه السيشيل والجزر العذراء البريطانية ويقولوا حتى كوريا الجنوبية اليابان، ثم عندها بلدان تونسي ما يمشي لهم بلاش فيزا. فنبهت لما ما نلقاش توانسة، ما نلقاش ماشي توانسة في اليابان. تو باش يقولوا لي يعني احنا نمشي نقربوا احنا مع اليابانيين. ليه تلقى روحك مع اليابانيين؟ علاش ما تلقاش روحك مع اليابانيين يعني؟ فهمت؟ فاكيد معناتها لما الانسان يسعى، لما تتعلم اللغة وتقدر تمشي غاديك وتقدر انك تفرض نفسك في دومين معين، صدقني تنجم تنجح معناتها في اليابان. وبالمناسبة دي باش نحكي على إنسان معناتها كان يعيش في فرنسا، هو جزائري. الإنسان هذايا معناتها في 2004 صارت له مشاكل مالية هناك في فرنسا، فقرروا هو وزوجته معناتها إنهم يبيعوا الدار متاعهم. الدار متاعهم جابت 250,000 يورو. هزك 250,000 يورو ومشى للهند. لما معناتها وصل للهند غاديكا بحث معناتها على الحاجات اللي ما فهمش في الهند، فقرر انه يحل كوشة، يبيع الباجيت، الخبز الباجيت. فهمت يعني؟ لما عملوا معه روبورتاج تفرجت فيه عندي كنت 8 شهور ولا 9 شهور. فالإنسان هذا ما انت ولا من أغنى الناس في الهند، ما انت ولا يكون ثلث ولا ربع ملياردير في الهند. ليش ما يبيعون الباجيت؟ ما انت الكوشة هذيك ولات برشا وش وحل كل شيء. علاش؟ لأنه بيع حاجة في الهند ماهيش موجودة. تخيل ما انت إنسان يبيع في الباجيت، اللي جايب باجيت 2 مليارات ولا قديش، ما عندهم ما يعرفوش الباجيت. فأكيد باش ينجح يعني. مادام عندك انت فكرة يعني. انت شوف الهند فيها شوف قديش ما عندها مليار رواج، فمن المليار رواج هذيك مشيتو حتى واحد الفكرة يعني بتاع السيد هذا. فانت يعني كما تعرف صدقني معناتها هذايا يعني عبر التاريخ وعبر معناتها التجارب اللي انا جربتهم، عبر الناس اللي قابلتهم في فرنسا ولا في ايطاليا ولا في غيرهم من البلدان. فالتونسي معناتها انسان ذكي على الاخر، ما تنجمش تقارنوا برشا. معناتها صدقني معناتها التونسي عنده قدرات وعنده خبث وعنده ذكاء وعنده افكار اللي ما تلقاهاش في حتى لا تلقاها لا في الفرنساوي لا في الانجليزي لا في الجزائري لا في المصري لا في غيره. صدقني معناتها لو يعني انت لازمك تمشي ما تقراش حساب تقول البلاد هذيك مثلا فيها مليار باش نجي انا باش ننجح. والله البلاد هذيك فيها 50% بطاله اخينا باش نمشي نخدم. لا، انت تقدر انك تمشي تخدم يعني لما تلقى انت الحاجه الدومين اللي انت بالحق تحسوك باش تبدع فيه. حتى الدومين مش تبدع فيه لكن تشوف الناس هذيك شنو ناقصها معناتها. لاني فيما صدقني ما انت برشا افكار ما نجم الافكار هذه نحوصلها لك انا في فيديو، لكن تمشي تجرب معناتها طونك انت معناتها الواش حالين هما. اما انك ترضى معناتها بقعدتك في تونس تنقص علينا باستاتيوات ونحب نخرج واللي يسكر روحه اللي يخرج لخم المطار يطفي ضوء الكلام هذاك الكل. فهمت؟ واما الحل الثاني انك بالحق تقرر انك تخرج من تونس. ولما تقرر انك تخرج من تونس فما تخممش هناك لا في امك لا في بوك لا في حد شيء. خذ قرارك مع نفسك، قول لداركم وين لازمني نخرج نبني مستقبلي كل شيء وتوكل على ربي. هس بس فوق قص البلاد من البلدان هذيا. فهمت؟ امشي لوغندا، امشي للسيشيل، امشي لهايتي، امشي لماليزيا، امشي لماليزيا 3 شهور وجرب روحك. امشي لزور المالديف، امشي لصربيا. صربيا هذه من دولة من تبع أوروبا. فهمت؟ فيها فقر صحيح، فيها بطالة، فيها بطالة صحيح، لكنها كمان في أوروبا يعني. حتى لو ما عجبتكش فيها حرق بعديك من صربيا ادخل رومانيا، ادخل وين تحب. فهمت؟ يعني هذه ما أنت بطبيعة ما ننصحكش إنك تعمل هكايا، لكن نحكي لك ما أنت من جنرال. فما أنت صدقني لو الإنسان قرر انه معناتها يخرج من تونس فبالطرق الكل معناتها انه يخرج من تونس. فهمت؟ اذا بالنسبه معناتها اليوم ما نجمش نطول عليكم برشا، حكيت لكم انت على الارجنتين بركه، لكن في معناتها برشا حلول اخرى. نتعذر اني ما عطيتهاش تويكا بحكم معناتها اني قريب نخلط. فمعناتها شكرا معناتها على الحاجه هذه، وباذن الله نتلاقاو في فيديو اخر وان شاء الله الجزء الثاني. نشارك معناتها على بلدان اخرى قريبة منك ونعطيك في منها أفكار شنو تنجم تعمل في البلدان هذيك وشنو البلدان هذيك ما فيهاش. وربي يسهل لنا ويسهل لكم فيما فيه خير. السلام عليكم ورحمة الله.